يو السلام عليكم خوت، ça va بخير؟ كي دايرين؟ نتمنىكم تكونوا على خير وبخير. ولكن هاد حكيمي، والله الا حكيمي زعما راه اش نقول لكم، بطل بطل في الكره وبطل في واختنا بغات تدعي دير له العاقه ديالو كامله، من بعد ما كان عنده واحد المشكل في فرنسا بان شي وحده دعاتو على الاغتصاب ولا هادي. ناضت هذيك الزوجة ديالو شنو قالت؟ قالت ارى ندعيه حتى هو ونطلق منه وغادي نديلو العاقه ديالو وغادي نديلو النص في الحساب، حيت هذا القانون الفرنسي هكذا كيديروا بان لا تزوج شي وحده تطلق بشي واحد وعنده الفلوس غديروا النص ديال العاقه ديالو، الثروة ديالو. وعلى حكم ان حكيمي كيدي 12000 لورو، 12 مليار تقريبا ولا ما عرف في العام، ما متاكدش. المهم هادشي 10 12 تقريبا، يعني مليار في الشهر على ما اظن، بالخلاص ديالو كلشي تبارك الله. وصلت عند الله يحفظو ويتجي ويكمل عليه ويعطيه الخير. الله الا ما عندهاش مشكل، الله يسهل عليه. الدري زويون تيبان لينا مبهلال مسكين، ديك اللعيبة ديك الشطيحه اللي دار ديك النهار صاد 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 في ماركا البيت على اسبانيا. ولكن راه دابا كتعرف دار لها ديك خيتي وفرقعه فرقعه، كتعرف شنو فرقع فيها، فرقع ليها الديرة، بغات دير ليه العاقه ديالو. ملي مشات تاخذ الفلوس وكذا وهادي، قالوا لها بان المحكمة قالت لهم بان الناس السي حكيمي راه ما عنده والو، حكيمي ما عنده حتى ريال في ال compte. علاش ما عنده حتى ريال وتيشد الفلوس وكذا وهادي؟ مليار في الشهر، 1 million de dollars par mois، ياك؟ فلا كذا. قالوا لا لا راه ما عنده حتى شي حاجه، راه كاع الفلوس في حساب مو. ايوا وحساب مو وال salaire اللي كيجيه في الشهر وكذا وهادي، راه كلشي الطوموبيلات والفيلات وداكشي اللي عنده كيسكن فيهم كلهم بحساب ديال مو. ايوا راه هادشي راه داروا ماشي بالعاني، هادشي راه داروا عي دابا، عاد داروا غير دابا. قالوا لا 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 الشريفه، لا الشريف، هادشي راه من زمان هو عنده. راه حكيمي اللي تيبغي العاقه تداور ولا شي حاجة باش يخرج يتعشى معاك، ملي يخرج يتعشى معاك نتيا غتمشي عند مو تيقول لها صيفط ليا، كتصيفط ليه في ويسترن يونيون ولا ما نعرف، عاد تيشد العاقه ديك 2000 درهم ولا 3000 درهم كيمشي يتغدى بك معاك ويتعشى معاك. لا لا شوفي حكيمي واعر، الدفاع في المنتخب واعر، دفاع باريس سان جيرمان واعر، الدفاع في مدريد كان واعر، والدفاع حتى على الممتلكات ديالو والرزق ديالو واعر. تحية اخي حكيمي، وتحية للام ديال حكيمي اللي ربته تربيه حسنه، وبرافو. هذاك هو مرضيين الوالدين، مرضيين الوالدين. ولكن انا خايف عاوتاني في واحد الحاجة على الرزق ديال حكيمي، غادا تدور الدورة وغادا توصل لواحد الخينه. انا صيفط لكم التصاور وتشوفوا، ردوا عليا اخبار وديروا واحد commentaire زوينة les amis لتحت، وديروا واحد j'aime، commentaire، فعلوا الجرس، تفاعلوا مع اخوكم طه ويكي فلوغ. تشاو عليكم.